نيجي برضو نرجع تاني للترند. ترند بلوزه ليدي زي ما انت شايفه كده اهو. ولا ده مش ترند، ده حمز. ده حمزه بانشو ليدي زي ما انت شايفه كده، مخطط وسنه من تحت، تحفه جدا جدا. امال احنا ده مسعرينه فين يا عبد؟ ولا لسه ما سعرش؟ ولا هم وقعوا ولا ايه؟ ده اللي انت كنت ساعة ما تسعرش بقى. بالله لا هم اتسعروا يا عم. مين اللي كان ماسك ده؟ والله العظيم اقسم بالله مديهم لصف. قلت لها سعرت. شفت يا عم عبده بقى اكلان الكلام. اللون برضو الايه؟ الانديجو 10 مرات عشان ما انساش. الانديجو وحلاوه الانديجو ودلع الانديجو. اللون الانديجو والباشا للانديجو. تمام كده يا باشا. الانديجو اسمر رصاصي. إيه لا بقى بنطلون سكيني بقى. ده يبقى قوله لا الله يسترك. هتعب انا كده. وعرض البنطلون يا جماعه ابو 100 جنيه مكمل معانا لسه. تمام كده. يبقى البلوزه دي ليدي اهي، اوفر سايز، فاتحه من الجنب، على بنطلون سكيني، على بنطلون قماش طويل لو انت بقى ست ليدي كده. والكلام ده بالهايكول بالكلام ده حاجات بشوات. حاجه بشوات. انا هخليكي تدلعي لبس السنه دي.